بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم أحبتي في الله. اليوم جبت لكم وصفة طبيعية مفيدة جدا للجهاز التنفسي وحرق اللوزتين للسعال والبلغم. نبداو على بركة الله. لهنا أول حاجة جبت مجموعة من الأعشاب. لهنا عندي قيمة ملعقة كبيرة من البابونج، هنا عندي الزعتر، وهنا عندي تيزانة، وهنا عندي 7 من القرنفل. دوكيت كنغلي الماء ونرجع. دوكيت هنايا ها بعد ما غلى الماء انا درت لهنا 2 كيسان ماء. دوكيت كنطفي عليه هكا بهذه الطريقه ونحط الاعشاب تاعنا مع القرنفل هكا، نحركهم شويه ونغلق عليهم مباشره هكا، نغطيهم ومن بعد نخليهم واحد ربع ساعه هكاك ولا درجين ونرجع نشوف المشروب تاعنا. والان هاني بعد ما خليتهم مده 10 دقائق بقيت كنفرغوا لهنا في الكاس. بسم الله. بقيت لهنا تقدروا تشربوه بلا عسل ولا تشربوه هكاك. انا بقيت كنشربوه هكا بلا عسل. يعني المكونات هذه فيها فوائد لا تعد ولا تحصى، خاصة للسعال، لحرقة الحلق، للبلغم. ادخلوا لجوجل وتشوفوا كل حاجة في الفائدة تاعها، فائدة الزعتر وفائدة التيزانة، فائدة القرنفل. عندهم فوائد يعني كثيرة لا تعد ولا تحصى، خاصة الجهاز التنفسي. إذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تدعموني في القناة وديروا لي شير ليصلكم كل جديد، وشكرا.